بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنلتقي بيكم عشان هنتكلم عن موضوع مهم جدا، ألا وهو استخدام المسكنات. في ناس هتسأل ايه يعني المشكلة في استخدام المسكنات؟ لا، احنا هنتكلم الأول هنقول ايه هي المسكنات، وايه هي استخدامات المسكنات، ونوعية المسكنات، ومدار المسكنات، والاستخدام الامثل للمسكنات. لان المسكنات الافراط في استخدامها عمل لنا مشاكل كتيره جدا على اجهزه الجسم المختلفه، وهنتطرق للموضوع ده في اثناء اللقاء معاكم دلوقتي. فارجو ان انتوا تتابعونا علشان الموضوع مهم جدا، لان فيه مضاعفات كتيره جدا من الافراط في تناول المسكنات. هنتكلم عنها بصوره موجزه وسريعه لعلها تكون فيها فايده كبيره لنا جميعا، فتابعونا ان شاء الله. رجعنا لكم تاني. معنى كلمة مسكن للألم ايه؟ مسكن للألم اللي هو اي دواء او عقار او اي وسيلة بناخدها ان هي توقف موضوع احساسنا بالألم. الألم ده بينتج كان في حاجة حصلت في اي عضو من اعضاء الجسم. ممكن الألم يجي في الراس على هيئة صداع، يجي في البطن على هيئة مغص وآلام في البطن، يجي في منطقة الكلى على هيئة آلام في الكليتين، أو في منطقة المفاصل على هيئة آلام وصعوبة في الحركة أثناء استخدام المفاصل. ماشي. هنيجي نتكلم دلوقتي على إزاي البني آدم أما بياخد المسكن ده بيشتغل إزاي. أولا الجسم بقدرة ربنا سبحانه وتعالى في مواد بتتفرز بتحاول بقدر الامكان تدينا استشعار على ان في او الارم او انذار ان في خلل في منطقة ما، فيحصل موضوع الالم ده. يعني مثلا لو في عندي مشكلة في موضوع الدماغ او في المخ، بيحصل ان في مثلا صداع. الصداع ده علامة انذار عشان نبحث ونشوف ايه سبب الصداع ده، او الم في المفاصل نبحث ونشوف سبب الم المفاصل دي، او الم في البطن، وهكذا. طيب المواد الاساسية اللي بتخلينا نشعر بالحاجة دي مواد اسمها البروستاجلاندين، ودي اساسية جدا ولها فوائد عظيمة جدا في مختلف مناطق واجهزة وانسجة الجسم المختلفة. المادة دي مثلا لو اتكلمنا عنها بسرعة كده، ان هي بتبطن الجدار بتاع الأغشية المخاطية بتاع القناة الهضمية كلها، من أول المريء لحد المنطقة منطقة الشرج. المادة دي بتساعد على إن إضرار أو إرواء الكلى بالدم والدورة الدموية بيصير في المعدلات الطبيعية. فالمسكنات ليه انا جبت سيره الماده دي؟ لان المسكنات بتيجي تقفل انتاج هذه الماده في المكان اللي هي بتفرز منه. ماشي، علشان تمنع الدايره بتاع احساسنا بالالم. فاحنا عشان نمنع دايره احساس الالم بناخد المسكنات دي، تقوم هذه المسكنات توقف انتاج هذه الماده وافرازها داخل جسم الانسان. وطبعا ما دام ربنا خلق الماده دي في جسم الانسان والوظائف بتاعتها اللي قلناها، سواء لها وظائف مهمه جدا في عمليه الحفاظ على الدوره الدمويه للكلى وتصفيه الكلى وارواء الكلى، او لها دور هام في عمليه تبطين الجهاز الهضمي والمعده والمريء والاثنى عشر والقناه الهضميه كلها، او لها دور كبير في عمليه التجلط ومنع التجلط والحاجات دي كلها. ماشي. فاحنا لما بناخد المسكنات دي او نفرط في استخدام المسكنات دي، اكيد الماده دي بنخسر الدور بتاعها، فبتحصل لها اثار جانبيه، وهي بتعتبر الاثار الجانبيه لسوء او الافراط في استخدام المسكنات. لو جينا نتكلم على المسكنات اللي احنا هنتكلم عنها النهارده، هي المسكنات الغير استيروديه، زي ما بنقول او كلكم عارفين اللي هي مجموعات الديكلوفيناك، البروفين والفولتارين والايبوبروفين والديكلوفان والكيتوفان، كل المجموعات دي كلها. وهذه الادويه اللي احنا بنتكلم ما بنسقش ليها ولا بنقول ان هي ادويه ضاره ولا عارفين ان كل حاجه بنسيء استخدامها، حتى لشرب الميه بيبقى ضار.
فكل حاجة ما بنستخدمها في المعدلات الطبيعية والمقننات الطبيعية اللي الجسم محتاجها فقط ما بيحصلش منها مشاكل. في حد دلوقتي هيكلمني يقول لي ايه المشكلة اما انا بستخدم المسكنات لان ما بقدرش احرك مفاصلي، او اما بيجيلي صداع شديد، انا متعود على صداع شديد بيجيلي ما بيهداش الا بالمسكنات. اقول له لا، المسكنات زي ما هي لها فايدة عند استخدامها في الحدود المعقولة وبالجرعات المطلوبة وبالجرعات المقننة بدون سوء او افراط او تطويل المدة بتاع استخدامها، فما بيحصلش منها مشاكل. انما لما بنعمل العكس ونطول في استخدامها وبنفرط في الجرعات بتاعتها، طبعا لابد يبقى لها اثار جانبيه زي اي دواء تاني خالص. هذا ليس سبا في المسكنات، ولكن كل دواء وله اضراره اذا اسيء استخدامه. ومن ضمن هذه الادويه اللي بنتكلم عنها النهارده اللي هي المسكنات بانواعها. واحد يقول لي ايه المشكله بتاعت المسكنات واضرارها؟ اقول له هنبتدي من اول القلب ومشاكل القلب اللي بتعمله المسكنات، من موضوع التجلطات والجلطات، وموضوع التأثير المباشر على كفاءة عضلة القلب، موضوع التأثير المباشر على إرواء عضلة القلب بالدم المطلوب، الموضوع الخاص بموضوع التجلط والنزف، كل الحاجات دي، وموضوع حبس الميه مع الصوديوم، لان المسكنات من ضمن مشاكلها ان بتحبس عنصر الصوديوم، ما بتخليش ينزل في البول فبتحبسه، والصوديوم طول عمره معروف ان هو بيلم الميه حواليه، فده بيزود حجم الدوره الدمويه فبيتقل الحجم على القلب وبيتقل الجهد على القلب. ادي بالنسبه للقلب. بالنسبه للمعده طبعا زي ما اتفقنا ان هي المسكنات كتر استخدامها بيمنع افراز الماده اللي قلناها قبل كده اللي هي البروستاجلاندين، اللي هي بتبطن او بتقوي الاغشيه المخاطيه للمعده والاثنى عشر والجهاز الهضمي كله. فطبعا اما نفرط في استخدام هذه المسكنات يبقى هنحرم الجهاز الهضمي من هذه الماده اللي هي بتساعد على تقويه الطبقه المخاطيه والغشاء المخاطي للمعده. فالانسان ممكن يصاب بالتهابات مزمنه في جدار المعده او الاثنى عشر، ممكن يصاب بتقرحات او قرح وتؤدي الى عمليه قيء دموي او نزيف من الفم او من الشرج. ده بالنسبه مثلا للجهاز الهضمي. لو جينا نتكلم عن اثار المسكنات على الكبد، لها تاثير ضار جدا على خلايا الكبد وعلى صحه خلايا الكبد ونضاره خلايا الكبد ووظائف خلايا الكبد. فبمرور الوقت بتؤدي الى تدمير هذه الخلايا، ومره على مره وفتره من الزمن على فتره اخرى طويله الكبد بيبدا يفقد جزء كبير من الخلايا اللي كان محتاجها، فبتقل القوه والكفاءه بتاعه الكبد، وبيحصل ممكن في تليفات في الكبد او في التهابات في بعض المناطق الكتيرة من عضو الكبد، وده بيأثر طبعا على الكفاءة الكلية للكبد. المسكنات وأثرها على الكليتين طبعا زي ما اتفقنا قلنا ان هي بتحبس الصوديوم وبتحبس المية، فبتزود المجهود على مصاف الكبد وحجم الدورة الدموية اللي على الكلى وحجم الدورة الدموية اللي رايح على الكلى، فبتعمل إجهاد للكلى. نمرة واحد. نمرة اتنين بتعمل التهابات في مصاف الكلى، بتؤدي الى ان المصافي دي ما بتقومش بالوظيفه بتاعتها، لدرجه ان ثبت ان اكتر من 7% من حالات الفشل الكلوي اللي بتغسل من الغسيل الدموي 3 جلسات اسبوعيا، 7% من هؤلاء الناس بسبب سوء استخدام المسكنات او الافراط في استخدام المسكنات. فنخلي بالنا من الكلام ده يا جماعه. ثانيا الضرر الثاني اللي بتعمله المسكنات على الكلى ان هي بتقلل عمليه الارواء والدوره الدمويه اللي رايحه للكلى، اللي هي الحاجات اللي بتغذي الكليتين عشان تقوم بوظائفهم. ففي الظروف دي كده بقى ما بتقل كميه الدم اللي رايح للكلى او كميه المواد المغذيه في الدوره الدمويه للكلى، فالكلى طبعا بتتاثر والمصافي بتتاثر، فده بيؤدي الى ان الكلى بمرور الوقت وسوء الاستخدام والافراط في الاستخدام والافراط في استخدام الجرعات بتؤدي الى ان الانسان بيصيب باعتلال في وظائف الكلى، ويؤدي ايضا الى حدوث الفشل الكلوي اللي ما فيلوش حل غير الغسيل الدموي 3 جلسات اسبوعيا، او ان احنا ندور على متبرع له ونزرع له الكليتين. واحد يسأل يقول الله طب انا بستخدم مسكنات بقالي كتير وما حصلش حاجه. نقول له طيب ما خلاص ما حصلش حاجه لحد هذه اللحظه، نخلي بالنا بقى ونبدا نوقف او نرشد استخدام هذه المسكنات وندور على البدائل، لان في بدائل برضه هتؤدي الى الغرض ولو فرض حتى بنسبه غير كامله زي المسكنات نفسها. لان المسكنات اللي احنا اتكلمنا عنها دي بتساعد على التقليل من عمليات الالتهابات في اي عضو من اعضاء الجسم، بجانب ان هي بتسكن الالم. انما البدائل التانية هتعتمد بس على تسكين الالم فقط، ماشي.
وهي مواد غير ضاره زي مجموعات الباراسيتامول والبنادول وخلافه اللي انتوا بتسمعوا عنهم. دول ما لهمش اي اثر على الكليتين ولا على الكبد ولا على الجهاز الهضمي ولا على القلب، ما دام احسننا استخدامهم. مش بيسببوا الضرر الكبير بالجرعات القليله قوي دي، فاحنا بنحاول نوصي باستخدامها اذا كان المريض مضطر الى وجود المسكنات في حياته. انما واحد يسالني يقول لي طيب وهنعمل ايه؟ اقول له البدائل اللي احنا قلناها دي، بس قبل البدائل لابد نفكر في علاج السبب. ايه هو السبب اللي خلانا محتاجين نستخدم المسكنات؟ اذا كان سبب مثلا في صداع عندنا في الراس، نبحث نشوف ايه سبب الصداع ده. هل اسباب تتعلق بالابصار، اسباب تتعلق بالتهابات في المفاصل، اسباب تتعلق بارتفاع او انخفاض الضغط، اسباب تتعلق باي مشاكل في الاذن او اي مشاكل في الاسنان او الجيوب الانفيه. نشوف ايه السبب. يبقى اذا اول حاجه نعملها للتغلب او للتقليل او الترشيد من استخدام المسكنات نعرف السبب، وما دام عرفنا السبب نعالج السبب. ساعه ما نعالج السبب كده بنقفل السكه او الطريق على لجوءنا لاستخدام المسكنات دي. لو جينا مثلا في موضوع المفاصل ماشي، وقلنا الواحد انت بتستخدم المسكنات، طيب لو بطلت استخدامها يقول لك ما اقدرش اتحرك وما اقدرش امشي. طيب هل استخدام المسكنات حسن من حاله المفصل؟ لا، ده بالعكس. ده في اخر دراسه اتعملت في جامعات امريكا قالت ان ثبت ان استخدام المسكنات والافراط في استخدام المسكنات بيؤدي الى اساءه الحاله العامه للمفصل ونعومه المفصل وحركه المفصل. فاذا المسكنات ما بتعالجش، المسكنات بتهدي من الالام وفقط. زي ما قلنا مش حاجه بتؤدي الى العلاج، فلا بد نعالج السبب اللي بيؤدي الى وجود الم في المفصل او الم في الكلى او الم في البطن او الم في المعده، بحيث ان احنا ما دام عالجنا السبب خلاص بيبقى خلاص ما فيش حاجه للجوء للمسكنات دي. البدائل زي ما اتفقنا ان احنا بالتاني نقطه بعد علاج السبب ان احنا البدائل زي مجموعات الباراسيتامول والبنادول وخلافه. ثالث حاجه اللي هي الحاجات الموضعيه بيبقى اثرها اقل شويه من استخدام الحاجات اللي عن طريق الفم او عن طريق الحقن او عن طريق اللبوسات ماشي. لان في واحد يقول لي لا طب ما المسكنات انت بتقول دلوقتي بتقفل افراز الماده اللي هي البروستاجلاندين، اقول لك ماشي، بس في لنا اثر تاني نسيناه اللي هو الاثر الموضعي لاستخدام المسكنات مثلا عن طريق الفم. بتطبع هي على طول على الجهاز الهضمي ساعة ما تلمس الأغشاء المخاطية وتؤدي إلى التهاب سريع بسبب إن هي لمست هذا الغشاء المبطن للجهاز الهضمي. إنما كله في الأول وفي الآخر بيؤدي إلى عدم إفراز المادة دي، وإن اختلفت الدرجات بين تناول المسكنات دي بالفم أو بالحقن أو باللبوس أو الموضعي، وأقلهم طبعا اللي هي الحاجات الموضعية. فاحنا في حاجات كتيرة جدا من الزيوت الطبيعية ممكن نستخدمها برضو كبدائل، زي زيت حبة البركة والنعناع والحنظل ماشي معايا. دي حاجات بتقلل من المواد دي برضو. وبقدر الامكان يا جماعة نخلي بالنا ان المسكنات دي حاجة ضرورية وما نقدرش نستغنى عنها، انما الافراط في استخدامها هيؤدي الى وجود مشاكل كتيرة جدا واضرار كتيرة جدا ومضاعفات كتيرة جدا احنا في غنى عنها، لان المضاعفات والاضرار هتبقى اصعب علاجها من الشعور بالالم نفسه ماشي. فالتوصيه الاخيره ان انتوا الكلام ده كله نحاول ننشره ونحاول نعرف الناس ان المسكنات مش حاجه سهله، مش سهله اللجوء اليها في اي وقت. وان شاء الله رب العالمين اتمنى ان انتوا برضو تدعمونا وتشتركوا في القناه وتنشروا الفيديوهات دي عشان الناس كلها تستفيد. وان شاء الله اللقاء القادم هيبقى عن سلسله الاعجاز العلمي والطبي في جسم الانسان. هنتطرق فيه لكل حاجه بتحصل في جسم الانسان البشري ان شاء الله، ونفسرها لكم بالطريقه السهله البسيطه بالصور والشرح والتفصيل ان شاء الله، وهتستمتعوا بيها جدا عشان على الاقل نتذكر مع بعض قدره الله سبحانه وتعالى في خلقه وما اعظم خلق الانسان. فلقاء قريب ان شاء الله، وكل عام وانتم بخير بمناسبه العام الجديد، ونتمنى لبلدنا وكل دول العالم الخير والصحه والسعاده والرفاهيه. والى لقاء قريب ان شاء الله.